شلون الحسين يخاطب جد رسول الله. ضمني عندك يا جد داء في خاذ الضريح، علني يا جد من بل وزماني أسته، ضاق بي يا جد من فرط الأسى كالو فسيح، فعسى طود الأسى يندك بين الدكتين. وحسينان جد صاف والعيش من بعدك بالأقدار شيب، وأشاب الهم راسي قبل أبان المشي، فعلى من داخل القبر بكاء ونحيب ونداء بافتجاع يا حبيبي يا حسين. وحسين ستذوق الموت ظلما ضاميا في كربلاء، وستبقى في ثراها عافرا منجدلا، وكأني بلئيم الأصل شمرا قد على صدرك الطاهر بالسيف يحز الودجين. وحسن